الله تعالى وبركاته. معكم جريمة مليكة. غنصايب معكم جليليبه صغيرة كتجي زوينة البنيات الصغار، وانتم الا كنتو نتوما بغيتوها كبيرة كديروها نفس المشكل. انا بغيت نعلمكم مزيان كيفاش تخدموا الرانده باش تجيكم زوينة، وبخصوص المبتدئات اللي يلاه بداو دابايا كيبغيو يتعلموا. ودابا تبارك الله الصيف، دابا انا راه درت معكم الحلقة الفيديو الاول ديال ال cours، ودابا ندير معكم الثانية باش الواحد لما تفرجش في الاول يتفرج وتبعوا معايا. راه غادي يكون فيها هاد الخدمة تكون فيها حلقات باش تستافدوا النيت مزيان وتعرفوا كيفاش تخدموا. دابا نبدا دابا نكمل الدورة ديال ال col باش يجيكم ال col مقاد، داكشي اللي قلت لكم في الاول. دابا نقول لكم حتى دابا في التالي باش تعرفوا كيفاش تخدموا ال col باش ما يجيكمش واسع تبقاو كتجبدوا وانتم ما ملي كتكملوا تيجيكم ما مقادش الدورة ديال ال col، ما كتجيكمش مقاده. دابا انا بغيت نقاد لكم الدورة باش تعرفوا تفهموها مزيان كيفاش تخدموا. دابا ملي كتجيو لهاد الدورة هادي كتكونوا غادين وكتبعدوا شي شوية الخيط صافي، بحال كتجمعوا شي شوية ال col في الدورة. اما اللورا كتمشيو نيشان، كتمشيو نيشان باش ما يجيكمش مكمش. بالنسبة للدرس، بالنسبة للرانده ان شاء الله باقا نصايب معكم زواقات اخرين ان شاء الله ديال الدرس وديال الرانده ان شاء الله. دابا هنايا دابا ملي درت هذاك الرويس اللي خدمت معكم في الاول، غندير نفس المشكل اللي دابا درت هذيك الراس ديال 3. غندير دابا يا الحبيك، غادي ندير دابا سميتو الراس ديال الحاجب هكا، غنعمرو دابا النيت مزيان بهذاك الحبيك اللي خدمت معاكم. هانتوما شوفوا كتحسبوا 1، هانتوما 2 على حسب الخيط اللي عندكم. نتوما ما تطولوش، ما تديروش كبير بزاف باش ما يهز لكمش بزاف الحبيك. تقريبا درنا تقريبا تكون شي 6 ولا شي 7 الحبيكات اللي درت. هانتوما دابا مزيان نتوما كتقادوا بيديكم، وشوف الا كان باقي خاوي كتكحزوا شي شوية الخيط باش يجيكم النسم مقاد. هانتوما شوفوا دابا ال col دابا ها هو من تنقاد. دابا انا غادا وكنقاد باش كتجيني الدورة مقاده. هانتي شتي، هانتي دابا سالا الخيط. هانتوما كيفاش تديروا الخيط تخدموا فوق منه باش ما يتسلكمش الحرير، كتخدموا فوق منه باش ما يديرش، ما تكونوا كتخدموا ما تحليكمش الحرير. هانتوما هي دابا 2 تلويات نديروا الراس الدرس الاول. هانتوما يا ها الدرس الثاني هكا، غنديروا عاوتاني 2 تلويات بحال اللي درنا راه سبق ليا درت معاكم باش تفهموا مزيان. واخا غنعطل عليكم الفيديو، نطول عليكم الفيديو باش تعلموا الناس مزيان. البنات اللي بغاو يتعلموا وهذا ولا هادشي راه مزيان، بحال كنعلموا راسنا حنا، كنعطيكم الخاطر زعما باش تعلموا شي حاجة تنفعكم. هو راه حنا كيطلب لنا مجهود هادشي اللي كنديرو، والحمد لله. ها انتم دابا ملي كمل دابا تقريبا نكمل الدرس ديال 3. ها انتم ندير 2 تلويات دابا الاخر عاوتاني باش نكملوا الدرس ديال 3. ها انتم شوفوا مزيان باش ديروا مزيان باش تعلموا الناس تخدموا. ها انتم شوفوا انا سديتها. ها انتم يا شوفوا نزيد واحد الضريبة هنايا باش يجوا شوية مقادين. هو راه فيه شكيلات، كاين بزاف الانواع ديال الدرس على حسب الواحد شنو كيعجبو. ها انتم يا شوفوا دابا مزيان باش تستافدوا مزيان وبالصحه والراحة. دابا غنمشيو عاوتاني نمشيو للفيديو الثالث ان شاء الله، وتبعوا معايا باش تفهموا مزيان كيفاش الخدمة ديال الجلابه.